وين ابو راد؟ وين وين غاد؟ هي يعني القنابل اليدوية اللي استعملها العدو، جزء من القنابل رماها العدو الإسرائيلي بالفترة الأخيرة، بالغارات الأخيرة على المخيمات الفلسطينية.